دابا حاليا في المنزل ديال الشهيد عبد الله في les Amicales، حي البحاره، حي الموظفين، اكادير. واحد والله تنحمر ربي تيخبر ربي. امين. تنحمر ربي هو اللي تنحمر ربي تيخبر ربي غير كان يجي مزي يا اخي سير كان اشتري اجي تعجب ميتني مزي لا غير تطلع يفتح البحر إن يدرين تسلغ البحر على انتي هو البحر يفاش كيك صوت الرايت انا ديت تسلو يفتح البحر هو يدير ما انت خدمت مزيان اين ديوي يسرسي بابس يا الفلوس اللي داوي وراتني تاسي هاتني سرسي بابس هذا سي إن يسير بابس يفس هو تيلي غير تهلية يعني نويت فاطمة هذا الدنيوي هي تاهل يبحرين كل دقان. قالت لك زوجو عبد الله ما انفصلش على العائلة، تزوج فاطمة وراه عبد الله عنده جوج ولاد، واحد سميتو عمر خدام في الباريخه وواحد سميتو محمد خدام في السردية. كتجي لي عمتي خطبه عبد الله تزوج 18 عام، خلاو لي جوج ولاد صغار مع عمر ما عقلش بزاف، عمر محمد اللي عقل. هو خدام في البحر ديما خدام، كيناضل مع البحارة، كيناضل مع المعطلين، الطلبة، هذيك اللي خدامين في l'usine. الطفولة ديالنا انا وعبد الله دوزنا في حي اللي هو حي شعبي، اللي كانت فيها موجودة الطبقة العاملة بكثرة والبحاره والناس اللي كانوا تيخدموا في لوزينات. هذا الوسط هذا تاح لينا الفرصة انا وعبد الله على اساس انه دراري ديال الشباب الاتحادية ديك الوقت، ديك المدة ديال الثمانينات اواخر السبعينات. طورت المسالة الى اصبحنا في الحلقات وفي الخلايا ديال الاتحاد الاشتراكي الى وصول الشباب الاتحادية وممارسة السياسة في الميدان بشكل دقيق. بالنسبة للمعارفه ديالي مع المرحوم والشهيد عبد الله المناصر، تعرفت عليه في المقر ديال الاتحاد الاشتراكي منذ 76 الى حدود 79، فاش كان مع ولادي عبد الرحيم واسماعيل والشهيد قرينا، هادو كانوا كاملين في الاتحاد الاشتراكي ناشطين كما ينبغي. عبد الله مناصر شاب بدا النضال السياسي صغير في الشبيبة الاتحادية، باعتبار انه الحي فاش كان ساكن اللي هو الحي ديال انزا، حي عمالي فيه من جهة الوحدات ديال الانتاج ديال التصبير كثيرة، وفيه معمل ديال الاسمنت كبير اكبر معمل في المنطقة، ثم كاين طبعا البحارة ديال الصيد الساحلي اللي منتشرين في المنطقة ونسبه مهمة منهم ساكنة في انزا. والاتحاد الاشتراكي كان دار قاعدة في هذاك الحي الشعبي من الانتخابات ديال 76. كان لعب الاغتيال كذلك ديال الشهيد قرينا في ابريل 79 دور في انضمام افواج كبيرة ديال الشباب ديال هذاك الحي للشبيبه ديال هذا الحزب، وكان منهم عبد الله مناصر. انا شخصيا تعرفت عليه في هذاك السياق، اعتقد في النهاية ديال 78 والبداية ديال 79، وكان déjà هو ديك الساعة خدام في البحر، وكان طبعا من العلاقات القليلة اللي كانت في هذاك الوسط الشبيبي ديال الدراري اللي هما خدامين، لان الاغلبية كانوا تلامذ. ولكن انا في القابلة ديالنا اسست واحد الفرع ديال الاتحاد الاشتراكي في البلاد، ولذلك كنت انا كنتصل بالمقر ديال الاتحاد الاشتراكي هنا في اكادير، ومن تما كنعرف المجموعة من المناضلين بما فيهم عبد الله مناصر في 79، وكان هو كيعمل في الشبيبة الاتحادية. في 83 كانت شي انتخابات والاتحاد الاشتراكي داك واحد الطرف منه اجتمعوا في الرباط على اساس يديروا عدم المشاركة في الانتخابات، واحد الطرف قالوا خصنا نشاركوا، من تما خرجت الطالعه، حزب الطالعه، وهذاك الانشقاق تقمع فيه اليسار، اليسار ديال الاتحاد الاشتراكي، وكاين واحد المجموعة مشات للحبس، وواحد المجموعة ديال المناضلين شتاتو ما بقاش عندهم اتجاه ولا الاطار، وبقينا حنا مع هذوك الناس اللي ما عندهم اتجاه، انا عبد الله المناصر وكان اسماعيل المنيجي انذاك. من بعد حتى الاواخر ديال 83 التحقنا انا والشهيد بالحزب الطلعة الديمقراطي الاشتراكي. وطبعا في هذاك الاتحاد الاشتراكي ديال 79 ماشي هو ديال دابا. طبعا انا ذاك كان واحد الجناح باقي عنده تشبث من جهة بالتراث اللي هو راديكالي ديال هذاك الحزب والاصول ديالو في الاتحاد الوطني للقوات الشعبية اللي هي ثورية بواحد المعنى، وكذلك حتى في الناحية الفكرية والايديولوجيه كان كيتقال انه هذاك راه حزب ديال الاشتراكية العلمية، وبالتالي الشباب كانوا تيفهموا ان راه الماركسيه هي الاشتراكية العلمية، وبالتالي كانوا ناس بشكل عام في المنظور ديالهم باغيين واحد الحزب ديال الخدامة اللي غادي يدير الثورة في البلاد الى اخره. وهاد الموجه ديال هاد الشباب عطات طبعا تيار ديال الطلبة في هذا الحزب اللي هو رفاق الشهداء، عطات المناضلين في واحد العدد ديال المناطق اللي عندهم هذا المنظور ديال الحزب ديال الثورة الاشتراكية. وطبعا كنا من هادوك، وكان معنا طبعا عبد الله. والخاصيه كذلك اللي كانت عند عبد الله واللي ساعدته انه يتطور بواحد السرعة كبيرة باعتباره عامل يعني في البحر، هو انه كان كيقرا وكيقرا بكثافة اي حاجة تحت يديه. ومن بين الامور اللي ساعدت هذاك الشاب يعني العامل انه يتطور في واحد الاتجاه ماركسي ثوري، هو حتى ديك الاشتراكية العلمية ديال الاتحاد الاشتراكي كانت فضفاضة ما واضحاش بدقة، وبالتالي كتخلي المجال لان الواحد هو يفهم هذاك الشيء كما بغا ويتطور فكريا، بخلاف مثلا تنظيمات اخرى اللي كانت عندها اجابات مسدودة، يعني كتخلق ناس اللي ما عندهمش تساؤلات وكتعطيهم الاجابات كاملين. هذاك الشيء الاتحاد الاشتراكي ما فيش هذوك الاجابات، وبالتالي قسم كبير من هذوك الشباب كيقلبوا على الاجابات، وكنا حنا من هذاك النوع. وطبعا كاين اللي لقى راسو من بعد في هذاك الشيء ديال حزب الطليعة اللي غادي يجي من بعد هذاك المشاكل اللي وقعت في الاتحاد الاشتراكي، ولكن كانت كذلك واحد الكمشه صغيرة ديال المناضلين يعني ما كيلقاوش راسهم في هذاك الشيء ديال الطليعة، يعني واحد المنظور ضيق غير كافي ما فيش الاجابات اللي هي مطلوبه. وفي ظل هذوك النقاشات والقراءات اللي كانت كدار مجموعة ديال المناضلين طبعا قلال، كان الاكتشاف ديال البرنامج الماركسيه الثورية يعني ديال الاممية الرابعة تقريبا في 83 نهاية ديال 82، وكانت نقاشات وكانت نصوص كدور والكتب، مع العلم انه كاين كتب ديال الاممية الرابعة اللي كانت كدور في السوق بحال المدخل ديال مونديل ومجموعة ديال النصوص ديال تروتسكي على الفاشية على البيروقراطية على الاممية الى اخره. ديك الامور بدات كتحل العينين ديال هاد الشباب على واحد البرنامج اللي فيه اجابات على مجموعة ديال التساؤلات اللي كانت مطروحة انذاك. انذاك عبد الله كيخدم العمل الجماهيري يعني في الجمعيات والحزب الى اخره، وكيخدم نقابيا في الميناء ديال اكادير. وعبد الله ونصير عاش معنا هذه التجربة وهذاك التطور اللي عشناه يعني مجموعين. وطبعا حنا حريصين انه ما نكونوش واحد الاقلية ولا كمشه صغيرة جدا اللي عندها افكار مزيانه ولكن معزولة، وبالتالي مع ذلك استمروا هاد الناس كيناضلوا في البلايص فاش كاينين، شي بقى في حزب الطليعة، شي كيناضل نقابيا طلابيا الى اخره. وفي هذاك السياق عبد الله هو فضل رغم يعني انه تجاوز هو على المستوى السياسي والفكري هذاك القليل اللي كان عند الرفاق ديال الطليعة مع كامل الاحترام اليوم، مع ذلك بقى في حزب الطليعة لاستثمار الامكانيات ديال العمل والنقاش مع الناس وايجاد قوى اخرى يعني اللي تبنى هذاك البرنامج يعني الماركسي الثوري. ومع الاسف الشديد هذيك الامكانيات كانت ضئيلة بحكم الخصائص ديال النقاش اللي ضعيف وحتى اللي كيتخنق، وهذه من التقاليد السيئة عند اليسار ديال المغرب. وبالتالي عمليا بقى عبد الله ومحمد الزفرار بجوج بوحدهم في هذيك التجربة ديال البدايات ديال الطليعة في اكادير في 93 94 اللي عندهم هذاك المنظور الماركسي الثوري، وحوصروا وبدات كتقال عليهم الهضرة انهم راه تروتسكيين وهنا ولهيه، الشيء اللي جعل انه الامكانية ديال فعلا يكون مفيد الوجود ديالهم في هذاك الحزب في التطوير ديالو انتفت عمليا. وقدم عبد الله مناصر الاستقالة ديالو من هذاك الحزب، كان عطاها ليا شفتها في واحد الدفتر مدرسي صغير ديال 12 ورقة مطولة كيشرح فيها الاسباب ديال هذيك الاستقالة. ومن تما فعلا ولا معروف على انه مناضل ديال الاممية الرابعة، وتت يعني في التدخلات ديالو السياسية فيما مشى. وطبعا راه غادي تكون من بين الاسباب ديال الاختطاف ديالو هو السعي ديال الشرطة السياسية انها تعرف بالضبط هاد الناس كوجهه نظر جديدة كيدوروا في الساحة كيتقال عليهم انهم تروتسكيين منين جاو واش يكونوا الى اخره. المهم في 93 دخلت مع واحد الجمعية ثقافية تما فين غادي نعرف عبد الله مناصر، استقطبني حزب الطليعة الديمقراطي الاشتراكي، تيعطيني مادة ديال القراءة، وفي نفس الوقت نمشيو نحضروا المعارك العماليه اللي كانت في انزا. كنعقل ديك الساعات في ذاك التاريخ كانت شي معركة ديال العمال ديال فانيلي. اللي غادي تحكم بالفصل 288 من القانون الجنائي. كانت فيهم واحد المناضلة، واحد المجموعة ديال العاملات اخرين. كنا استثنى واحد النقابة البحارة والضباط البحار في الكونفدراليه الديمقراطية للشغل 93. فاش درنا هاد l'affaire ناض عبد الله وحنا كعاده كاملين متفقين باش ندير واحد النشرة الداخلية ديال البحارة، سمينا ليه البوصلة، كان يوزع فيها في وسط البحارة ولا وسط الاطارات الاخرى. لكن من بعد تنتج داخل حزب الطليعة الانتقاد من طرف المكتب ديال هذه النشرة، تيقول لنا اودي هذيك البوصلة قبل ما تتوزع خصها هو الاول نطلعوا اشنو فيها. قال لهم ودي عبد الله هاد النشرة هي داخلية ديال البحار، داخلية، ما يمكنش حنا يتحكمنا شي واحد باش يورينا اشنو مكتوب فيها، اشنو غادي يدير فيها. هاد النشرة هي ديمقراطية وهي مفتوحة على جميع الاقلام، اللي بغى يكتب فيها يكتب فيها ماشي مشكل. ولكن باش يجي شي واحد يقول لي اشنو كتبتيها، هذا الشيء ماشي ديمقراطي، هذه تبقرط، هذا الشيء كنرفضو. استمرنا كنصدر لهاد البوصلة. فعلا هاد البوصلة ماشي غير الحزب الطليعة اللي كيحاربها، تيحاربها البيروقراطية النقابيه ديال CDT. شحال مرة تقلعت لينا فاتح مياه، ماشي غير القضية ديال البوصلة كتقلع لنا حتى مناشير كيتقلعوا علينا، كينزعوهم في فاتح مياه. اكثر من داكشي طار العصا داخل CDT الاتحاد المحلي. واحد النهار عيطتنا حطت لنا واحد هذاك ال dossier اللي قال لك جمعته كتحاكمونا عليه، كتحاكم بالخصوص الشاهد عبد الله مناصر، قالت لي راك انت مشيتي لهنا كدير التضامن مع الخدامة بلا ما تشعر معنا، مشيتي درتي تنسيقي مع هادو، مشيتي دعمتو هادو، هذا الى اخره. هذا الشيء خصنا نديرو له لحد اليوم. قال لا عبد الله، جاوب لهم عبد الله قال لهم ودي هذيك ال dossier ديالكم راه ما كامل، راه انا من الصباح ديال زيك الصباح ما كنحس بالبات ديالي حتى 12 ديال الليل، حتى بغيت النعاس. من اجل البناء ديال هذه النقابة ديمقراطيا، من اجل يحلق ادوات ديال النضال العمالي. ولهذا انا راه انا ما يمكنش انا يحسن حتى شي واحد على النضال، انا ثوري مناضل ثوري حقيقي. من بعد مشينا بروسنا للمكتب التنفيذي، فاش تلقينا مع نوبير لماوي الكاتب العام للمكتب التنفيذي، عرضنا ليه هذا المشكل باش جاوب عليه. قال له ودي واش غير ترضوك؟ قال له هي، قال له هو راه هضروا فيك الخير، حنا وكون غير لقينا اللي طردونا. المهم عاش مشاكل كثيرة مع النقابة، وواحد الذكرى ديال الفاتح ماي على ما اظن، كان تابع مطرد في الشرطة من ذاك الوقت، كان عنده الصراع مع النقابة، فاذا صدق الصراع مع السلطة. بالضبط فاتح ماي ديال 94 تعرض لمحاولة الاختطاف من طرف البوليس السري. انا هذا الشيء كنشاهدوه انا بعيني، فلت هذاك من هذاك المحاولة فلت فيه. ديك الساعة كان عبد الله مناصر اسس هذيك اللجنة ديال مناهضه مدونة الشغل اللي كانت في واحد العدد ديال المناطق ديال المغرب. مناديب العمال ومشروع مدونة الشغل. هذا الموضوع سيؤطره الاخ مناصر عبد الله. حنا كجمعية مغربية للانسان غنتعاونوا في هذا الميدان ديال نبينوا للعمال اشحال ديال القانون والبنود ديال القانون والخطر ديال المدونة، وغنضحيو بكل بالغالب النفيس انه نكونوا في تنسيق مع النقابات وامدادهم بكل ما عندنا من الوثائق. كاين ديك التعاضديه دارها ديك العضو بالنقابه القوات العماليه سميتو بريس، وهاد التعاضديه كتدخل للبحاره واحد العدد ديال الفلوس على اساس ديك كل الامتيازات اللي قول بها في القوانين ديال هاد التعاضديه، لكن هاد الامتيازات ما كتعطاش البحارة. هذاك تكميل ديال التقاعد ولا المنحة عن الوفاة ولا داكشي اللي باش قولات هاد التعاضديه. ما كيصيفطوه منها البحره الا بعض اللي هو الفاميلا ديال بريس. ناضوا واحد المرحلة ناضوا فيه البحارات ضد هذيك التعاضديه، ناضوا كيغوتوا. حنا نزلنا كننظموا ديك البحارة على اساس هذيك التعاضديه تحل. فعلا اسسنا واحد لجنة بحضور السلطة، سموه اللجنة محاسبه تعاضديه بريس. وانا هذاك الرئيس ديال اللجنة هو عبد الله. ديك الساعة بدا كيجري عبد الله مناصر، بدا كيجري مع حمد الزفرار ومجموعة من البحار اخرين، وداك الجري ديالهم بتحتوي السلطة باش عيطات لهم واحد الاجتماع فوق ال marché ديال الحوت في اكادير باش يديروا واحد اللجنة. هي السلطة مخططه ليها بان هذيك اللجنة غيكون فيها مجموعة من الناس تحاول ما امكن تشريهم وتفرق الجوقه. زوج اجتماعات في الولاية، الوالي هدد شخصيا عبد الله مناصر وهبطوا لكاب، حيت عبد الله مناصر بين بان ما كيتشرش ما كيتباع. هدد عبد الله مناصر وقال لي انا نقاد لك ال dossier ديالك باش تربى. وفعلا في 24 ماي اسسنا النقابة السيد الساحلي في اطار الاتحاد المغربي للشغل. في 27 تعرض الشهيد للاختطاف والاغتيال. كنا هذيك الساعة كان دائما كنمشي معاه يوميا، ولكن انا ذيك النهار تلمت معاه حتى العشية، حتى الربعه ديال النهار. فاش جينا تفرقنا في المحطة، انا مشيت لداري وهو مشى باقي غيقضي شي غرض فايت مليون، وطار تما الاختطاف تما بينه وبين. اش كيوقع دابا؟ كنشوف واحد العدد ديال المقاولات ديال البني كيكون اضراب، كيكون العصا، كتموت النقابة لعشرات السنين ذاك القطاع. علاش؟ لان ذاك القطاع بمفرده ما يمكنش نهائيا يدير شي حاجة. هذا الطبيعي، العمال الزراعيين والقطاع ديال الصيد هما من القطاعات المتخلفه نقابيا. اللي كنعرف على الشهيد عبد الله من ايام الطفولة ديالي هو متابع من طرف كما كيقولوا في ديك الساعة لا سورتي المخبر. من ديك الساعة كنعرف عبد الله بلي ملاحق، لانه كيناضل على الطبقة العاملة وسميتو العمل النقابي الاخرين. قبل الاختطاف ذكرني هو وداني لواحد البلاصة وراني ديك البلاصة في les amicales كانوا بيختطفوه. راه دابا فات على الاختطاف 15 عام. هو كان كيتعرض لملاحقات يوميا وحتى اصبحت مسالة عادية، وكان حذر، ماشي انه راه عارف بلي راه كيقلبوا يهزون. علاش كيتصل بيا؟ لان ديك الساعة مازال ما دخلت التليفونات، ما دخلت تليفون الدار. انا جرت اختو وجرت والديه في نفس الوقت، وكان عندنا تليفون وكتكون الامكانية باش نجيو نخبرهم. علاش الاتصالات؟ الهاجس الامني كان حاضر عندهم. وفي داك النهار تلاقينا وجلسنا انا وهو وفاطمة كنهضروا. داز واحد الراجل وضرب عبد الله هكا، قال له الله يعفو عليك كلب الحاج، الله يعفو عليك، وهو يطير كيجري خايف بحال الا بيقول له شي حاجة وما قالش. يعني هضر معايا في التليفون في الوقيته فاش كان مطارد، اللي يقول لي تابعني، وكان فايت ملول ودار معايا نشوفو مع الصباح باش نمشيو للنيابه. تسنيتو ما جاش. اسبوع قبل ما يموت عبد الله، قبل ما يتخطف نهار الاربعاء اسبوع قبل ما يتخطف جا عندي دار ليا التليفون وخبرني بانه وصلوه الخبر، خبروا اصدقاء بان المخابرات فتح ليه ملف ديال الاختطاف ديال التعذيب، فتح ليه ملف باش تلصق ليه تهمه. كيقلبوا على شي تهمات بحال الفساد او la drogue او اي حاجة باش يلصقوها ليه. وقال لي بلي داك الخراس اللي حاطين لك فوق الدار راه ديالهم. وكان حدد معايا نهار الخميس باش نتلاقاو، يعني هو تخطف نهار الثلاث تلاقيت معاه تقريبا نهار الاثنين، قلت له ودي راه ضروري نشوفوا هادشي ديال الاهالي. قال لي الخميس نتلاقاو على اساس نجمعوا مع الدراري ديال الاهالي باش نشوفوا واحد المكتب النقابي اللي نبنيوه حتى هو. وعطاني ديك الساعة المحفظة ديالو باش نديها للدار، ما تما شفتوش مازال. مشينا les brigades ديال انزكان، البوليس ديال انزكان، البوليس ديال هنا اللي رفض باش يدير لنا محضر، اللي رفض باش يدير حتى انه راح الانسان مختطف. وملي كان تصعيد في الهضرة قال لك اودي تمشيو للسونطرال نهار الاثنين باش تشوفوا déclarer تما، يعني تيصيفطونا من ال bureau لل bureau. هذيك طبعا نهار السبت رغم اننا نقلبوا مع على السيد وحطينا شفهيا، لان ما تكتبوش شفهيا les plaintes. دخل السيد من المرسى في نهار السبت 31، ما تقال لينا والو. عبد الرحمن اللي قال لنا ودي راه لقاو واحد السيد في راس المون. المهم من بعد الاختطاف ديال عبد الله تخطط في نهار الخميس ولا الجمعة، جا واحد الشخص قدام الدار، انا كنت في الحانوت وكيبان لي هذاك الشخص جاي عيني على الدار، داز ورجع ودخل مع الزنقة ديال قدام الدار، ضرب ليه هو المرسى. هنا فين يبانوا لي واحد المخبرين اخرين مرسيدس، قيدت ال matricule عديتو الاعضاء النخبة، هربوا كاع فاش شافوا هذوك الناس. ودوك الناس جاو للميناء على اساس يشوفوا الجثة بانت ولا ما بانتش، لان الاتجاه فاش مشاو بقيت انا تبعهم بعينيا، ومرة مرة كنقرب. مشاو كيطلوا من ديك البلاصة جهة المون فاش كيشدوا المازوت en face ديال داك البلاصة فاش تلاح عبد الله. العشية كتبان الجثة، جا لي واحد الشخص قال لي راه لقاو واحد الجثة في المرسى. مشيت ليها كنقلب الناس اللي شافوا، مشيت لل commissariat قالوا لي راه في la morgue. قلت ليه واش يمكن لي اشوفو؟ قال لي راه في la morgue، ولا جبت التصويره ديالهم. جبت التصويره ديتها ليه، قال لي راه ماشي هو. مشيت la morgue قال لي سير حتى الصباح. لغد ليه الصباح مشيت، كنلقى عبد الله ما بين الموتى، وجهو كحل لدرجة بحال الميكا كحلة، وجهو بالضبط خاص، عينيه باقيين خارجين واحد شوي ما موكولينش، والحجر ديالو حتى هو كحل، ومربوط بواحد القنبه في رجليه. المهم حتى صافي انا تلفت، جبت ديك الصباط ديالو، قلت له عطيني الصباط ديالو، ديتو معايا، جبتو لل menuisier، قلت ليه ها الصباط ديال اللي لقينا ديال الجثة. قال شاف الصباط قال لي نمشي معاك. مشى هو دخل كيما حيت هو دار معاه الحديثة الموتور، تهرسو بجوج، مشى direct للرجل ديالو بدا كيغوط، قال لي راه هو هذا. لقينا الجثة، مشينا انا والوالد لل commissariat ديال المرسى، يعني ما لقيت واحد الجثة راه باين نشوفها واقيلا 100% راه ديال ما تكون ديال خويا. قال لك لا لا، ديك الجثة هي ديال واحد وداز فيه، ولقينا فيها واحد la carte nationale ديالو وها الوراق ديالو، وكان بيحرق لتركيا وشدوه داك البابور ديال تركيا، شدوه شبعوه صالحوه للبحر، وال corrente جابتو للمرسى. انا وراه صدفة قبل نمشيو la morgue نشوفو اش وقع وشكون هذاك السيد الاخير. كما قلت ديك الساعة لقينا لا كل ما تزاقنا شوية مع ذاك الحد، لا كنت في نفس السيد ومشات على عين النبابه. بغا يسرقوه ديك الساعة وباغي يسرقوه عاوتاني، ولكن الملابس ديالو اللي كانت مليوحه بالسجاجه ديال السلطة حتى في الطرز جمعناهم حنايا وديناهم للدار وتعرفنا عليهم بما فيهم الملابس الداخلية اللي تعرفت عليهم الزوجة ديالو. وجاب ديك الحوايج اللي وريت لك، هذيك السروال والقميجه وواحد الصباط، جا واحد حتى حنا في الكراج صافي راه لقيناه، صافي قال له الدراري ما هو هذاك، حنا كنغوصو عرفتيني مع الخلعة، وشوية جاو البوليس وداو ديك الحوايج، خاف حتى من الحوايج ديالو، خاف منه وداو الحوايج ديالو. وشوية عاوتاني جاو داو المحفظة، قال لك نديو المحفظة ديالو، وقال لك خصها تدفنوه، خصها تدفنوه، قال لنا حنا لا ما غندفنوش. ورجعنا للدار، وفي ديك الساعة دارت مسيره ما كناش معولين عليها، كان تقريبا شحال واقف قدام الدار، واقف شي 50 واحد، ما فات ساعتين لما كانت ولاو العشرات ديال الناس كنلتحقوا، جاو الطلبة، جاو العاملات ديال المعامل، جاو الناس ديال الانزا حيت كيعرفوا الشهيد، جاو البحرية. دارت المسيرة وبدات كدير التظاهرات، دارت التظاهرات ديال 6 يونيو، شاركوا فيها المئات ديال الناس. وداك الشيء هو اللي خلى تقريبا البحارة ديال الجنوب ينتفضوا من بعد الاغتيال ديال الشهيد. يعني اول حلقة غنديروها في المرسى ديال اكادير على الاغتيال، تنعقل هذيك الساعة حدا في المون الا عقلتو جهة القهوة، كان فيها الالاف ديال البحارة. ومن بعد بداو الاضرابات والمعارك النضاليه لانتزاع واحد الحق ديال النقابة. تما كان عندنا مقر في النقابة قبل ما تعجب عندنا الدولة، كان واحد الاجتماع اللي هو تاريخي هنا في اكادير، جمعوا فيه كاع المندوبين ديال الصيد البحري، كان حضروا الناس ديال المندوبيه ديال العيون، طنطان، افني، المهم كاع تقريبا الجنوب كامل حضرناهم هنا في اكادير. اجتمعنا من 4 العشية تقريبا حتى لشي 5 الصباح ولا هي 4. كان واحد الاجتماع اللي هو ماراثوني، منه انتزعنا واحد الاتفاقية مع الباترونه، حضرت الباترونه وحضرت الدولة، وتم الانتزاع ديال هذه المطالب اللي الان البحرية دابا الان كيناضلوا باش تطبق الاتفاقية ديال 1998، هذه الاتفاقية اللي كنا حضرنا فيها وقعنا فيها مع الدولة، وبغاو يتراجعوا عليها. وملي داكشي وكيجيو كيهدونا، كيديو الدراري الاخرين، كيديروا فين كيمشيو، شكون فاش صحابو، ما كيقلب على شكون اللي قتل عبد الله، كيقلب على الاخرين. كيجيو ليه كيسولني قال لي واش قتلوا هذاك زعما هذوك النقابيين وداك الشيء، قال لي لا انا، قال لي البوليس، قال لي لا قتلني المخابرات اللي قتلني. بعد الاختطاف والاغتيال ديال عبد الله مناصر في خضم هذيك التعبئه الشعبية اللي كانت شهدتها اكادير، والالحاح ديال الى من جهة وكاع الجهات المتضامنه والاحتجاجات كلها اللي كانت على ضرورة المعرفة بالحقيقة القضية ديال عبد الله، صارت الشرطة في اكادير يعني بتحضير واحد السيناريو يعني للاجابة على من قتل عبد الله مناصر. هذا المحضر ديال الشرطة فيه 500 صفحة، وهو عبارة على مجموعة ديال الاستجوابات مع واحد العدد ديال الناس، على راسهم 5 ديال النقابيين هما المتهمين بالاغتيال ديال عبد الله. فيهم نقابيين ديال الاتحاد العام للشغالين، في نقابة ديال التجارة في الصيد، ونقابة كذلك ديال السائقين الشاحنات، وفيهم واحد المناضل اخر كان قريب لهاد الناس، ما كانش هو نقابي، كان في حزب الطليعة. هاد 5 هما اللي متهمين بالاغتيال ديال عبد الله. وفي المحضر ديال الشرطة في هذاك السيناريو كله اللي فيه بزاف ديال التفاصيل، كاين واحد من هذوك المعتقلين وقع المحضر على انه هو اللي عطى الضربة القاضية لعبد الله، بمعنى هو اللي قتلوه بشكل مباشر. وامام طبعا هذاك الزيف ديال هذاك الشيء اللي كاين تما، لانه في بزاف ديال التناقضات في الداخل ديال المحضر، لان الافراد ديال العائلة والرفاق ديالو داروا ليه دراسة مفصلة، بان بسرعة على انه داك الشيء متهافت وفيه تناقضات، وفيه تناقضات كذلك مع ما جاءت به التشريحين بجوج اللي داروا الجثة ديال عبد الله. وبالتالي كان الاصرار على انه ما يتدفنش عبد الله مناصر حتى تبان الحقيقة، وكان ضغط فعلا قوي جدا لا من طرف دوك التعبئات الشعبية كاملة اللي كانت في الاوساط العماليه، وكذلك بالخصوص من طرف البحارة، لدرجة انه في سبتمبر 98 كانت مازال القضية ديال هذوك المعتقلين كدوز في المحكمة. كان اضراب ديال البحارة بدا في 24 سبتمبر 98، وكان اول مطلب فيه هو ضرورة اطلاق سراح هذوك، اقتناعا من المناضلين النقابيين ومن المحيط النضالي كله بانه هذوك الناس ابرياء من هذيك التهمة اللي تلفقت لهم. وطبعا بعد 12 يوم من الاستمرار ديال ذاك الاضراب اللي هو كان اضراب تاريخي بالحجم ديالو، لانه كاع الموانئ ديال الجنوب من اكادير حتى لإفني، طنطان، العيون، الداخلة كانت كلها واقفة. بعد 12 يوم من هذاك الاضراب ومع الالحاح بتلبيه هذاك المطلب الرئيسي، فعلا سارعت الجهات طبعا اللي كتمري على هذا القضاء اللي في هذه البلاد اللي هما القضاء ديال الاوامر كيخدم بالتوجيهات، المسارعة باطلاق سراح هذوك الناس. وفعلا خرجوا هذوك، تطلقوا ب5 في البداية ديال اكتوبر 98 براءه كاملين، في الوقت اللي كما شرت قبل راه واحد منهم داير التوقيع ديالو طبعا تحت الضغط بالاعتراف على انه هو اللي قتل. اذا بسرعة تجلى ان هذيك الفبركه كلها اللي كاينه في المحضر لا اساس لها من الصحة، ومع العلم انه من البداية العائلة كانت تلح على انه راه الجهات ديال الدولة المغربية هي اللي اغتالت عبد الله، لدرجة انه كتقال دائما في الاحتجاجات اللي كتكون وفي البلاغات الصحفية اللي دارتها العائلة الى اخره، لدرجة ان البوليس حاول يضغط على العائلة باش ما تبقاش تقول راه كنتهموا الدولة، وعيطوا على واحد العدد ديال الافراد العائلة لتسجيل محاضر لدى البوليس تيجاوبوا فيها على كتهموا من، وفعلا الجميع قال لهم حنا كنتهموا الدولة. وطبعا هذيك المحاضر ما دازتش هي في المحكمة حتى تما، كانت على ما يبدو الاكيد كذلك انه مجرد وسيلة للضغط باش الناس ما تبقاش تهم الدولة. وفعلا هذه المسالة ديال الاغتيال ديال مناصر في السياق السياسي فاش جات، ونظرا للديناميه ديالو اللي ما كانتش فقط نقابيه كانت كذلك سياسية، يعني السياق يدل على انه فعلا الاجهزة السرية ديال الدولة المغربية هي اللي كانت وراء ذاك الاختطاف. وفي غالب الظن انه توفي تحت التعذيب لاستخراج اعترافات منه ما بغاش يعطيها وبقاو عليه التقلب بالعصا. وفي الجنازة ديالو كما ان عبد الله كان كيتعرض للمضايقات، حتى الجثة ديالو تعرضت للمضايقات اثناء الدفن ديالها، بحيث بقات الجثة ديالو في الحي في السكن حي الموظفين قرابة 4 سوايع وهي محاصرها العشرات ديال السيمي. هما بغاو يقتلوا يتهناو منه، هما قتلوه وناض ليهم عبد الله الاخرين، زعما كلشي الشعب ولا الشعب ولا الفقراء ولا عبد الله. بحال دابا هو ما مات، ديما كان يضرب شي حاجة كتفكري فيه. الا سمعتي الدراري كيقولوا له الشعر ديالو داكشي كيكون فيك ما كيهمكش المخزي الا شدوك ولا الا دار لك شي حاجة، صافي كيكون فيك داكشي في الدم ديالك شي نظام بحال شي عرس، ما كتحس باقي الا شديك ولا الا قتلوك ولا الا دار لك شي حاجة ديك الساعة سي بحال الا دور يكون شي الشعب وداكشي، ما انت بوحدك ما غدير والو، يد لحد ما غادير لك والو. الا تجمعتو غديري شي حاجة، الا ما تجمعتوش ما غادير لك والو.